قالوا لي الامومة صعيبة، وقالوا لي فيها سهر الليل، وقالوا لي تبدا les couches ما كيساليش، والرضاعه صعيبة وكتقصح، ولكن ما قالوش ليا على الوحدة اللي كتحسي بها ملي كتولي ام، على الاحاسيس اللي ما مفهومينش، على العيا اللي ما كيتشرحش، وعلى التعب اللي ما كيتشافش. وما قالوش ليا على راسك اللي ما كتفهميش، وحياتك اللي كتقلب راسا على عقب، وكتشوفي في واحد الكائن صغيور على مزويناتو كيضحك ليك وباغي يلعب معاك وباغي يتعلم الحياة معاك وباغي بزاف ديال الحوايج اللي ما عارفاش كيفاش غتقدري تقدميهم ليه. وفي ديك المرحلة اللي انت كتعاودي تعيدي فيها النظر في راسك وكيفاش شنو كتبغي وشنو ما كتبغيش، وواش كنتي بصح كتعرفي راسك ولا لا، واش بصح عندك ناس اللي غيوقفوا معاك ولا لا، وفين هما هذوك اللي كانوا كيقولوا لك واش مازال ما غتولديش، وفين هما هذوك اللي كيقولوا لك واش ما غتخاويش ولدك، وفين هما هذوك اللي كيقولوا لك غا ولدي انا نشدو ليك. هادشي كامل ما كيقولوش عليا، هادشي كامل ما كيبينوش. مني ولدت بنتي ما بقيتش عرفت راسي، ما بقيتش عرفت واش باغا نلبس الكحل ولا الابيض، ما بقيتش عرفت واش كيعجبني المالح ولا الحلو، ما بقيتش عارفه واش باغا صحابات ولا باغا نجلس غير في الدار، ما بقيتش عارفه واش باغا نخدم ولا باغا نقابل بنتي، ما بقيتش عارفه واش باغا نرضع ولا باغا نعطيها غير الحليب تاع les pharmacies. ما بقيتش عارفه بزاف ديال الحوايج، ما بقيتش عارفه واش خاصني نكون زوجه ولا نكون ام. توضرت على راسي وهادشي كيقصح، ولكن في نفس الوقت كتشوفي بين يديك واحد الحياة صغيرة اللي كتقولي ماشي مشكل انا ام وغنربي بنتي ولا وليدي احسن تربيه وغيعوضوا ليا. داكشي علاش الا كنتي سواء ام جديدة سواء ام قديمة سواء في اي مرحلة في الامومة ديالك، راكي ماشي بوحدك وراه ربي كيشوف وكيعوض.